جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. في هذا الدليل سنستعرض كيفية إصلاح علبة السرعة في خلاط فيتامكس. هذه العملية ليست معقدة، ولكنها تتطلب بعض الأدوات والخطوات الدقيقة. قبل أن نبدأ، من المهم أن نذكر أننا نقدم خدمة التشخيص المجاني، حيث يمكنك الاتصال بنا لمعرفة حالة جهازك، بالإضافة إلى خدمة الاستلام من المنزل، مما يجعل العملية مريحة لك. سنبدأ الآن. جمع الأدوات اللازمة. قبل البدء، تأكد من أنك تمتلك الأدوات التالية: مفك براغي، مفتاح ربط، وزيت تشحيم. فصل الجهاز عن الكهرباء. تأكد من فصل خلاط فيتامكس عن مصدر الكهرباء لضمان سلامتك أثناء العمل. فحص علبة السرعة. قم بفحص علبة السرعة بحثاً عن أي علامات تأكل أو تلف. إذا كنت تشك في وجود مشكلة، يمكنك إجراء تشخيص مجاني عبر الاتصال بنا. تفكيك الخلاط. باستخدام مفك البراغي، قم بإزالة البراغي التي تثبت غطاء الخلاط. احرص على الاحتفاظ بها في مكان آمن. إزالة علبة السرعة. بعد إزالة الغطاء، ستحتاج إلى فك علبة السرعة. استخدم مفتاح الربط لفك البراغي المثبتة لها. كن حذراً أثناء هذه الخطوة حتى لا تتلف الأجزاء. فحص الأجزاء الداخلية. بعد إزالة علبة السرعة، تحقق من الأجزاء الداخلية مثل التروس والمحامل. إذا لاحظت أي تلف، ستحتاج إلى استبدالها. تنظيف الأجزاء. قبل تركيب علبة السرعة مرة أخرى، قم بتنظيف الأجزاء من أي شحوم أو أوساخ باستخدام قطعة قماش نظيفة. تأكد من أن كل شيء جاف تماما. تركيب علبة السرعة. بعد أن تأكدت من أن كل شيء نظيف، قم بإعادة تركيب علبة السرعة في مكانها. استخدم البراغي التي قمت بإزالتها وثبتها بإحكام. إعادة تركيب الغطاء. بعد تأكدك من تثبيت علبة السرعة بشكل جيد، أعد تركيب غطاء الخلاط وثبت البراغي. اختبار الجهاز. بعد الانتهاء من التركيب، قم بتوصيل الخلاط بمصدر الطاقة واختبره. تأكد من أن علبة السرعة تعمل بشكل جيد ولا توجد أصوات غير طبيعية. إذا كنت تواجه أي صعوبة خلال هذه الخطوات، لا تتردد في الاتصال بنا للحصول على المساعدة. نحن نقدم أيضا خدمة الاستلام من المنزل، مما يسهل عليك عملية الإصلاح. التكلفة. قبل أن نتحدث عن الإصلاح، يمكنك معرفة السعر المتوقع للإصلاح بعد التشخيص المجاني. نحن هنا لمساعدتك في كل خطوة، بذلك تكون قد أكملت عملية إصلاح علبة السرعة في خلاط فيتامكس بنجاح. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.